ريتوهم الانواع والاشكال هذه الكل نتاع الحلوة، الكل بوصفه واحدة وبنفس المكونات وبنفس طريقه الطبخ. الاختلاف الوحيد اللي بيناتهم هي النكهات. نجمو نحطوا نكهة العنبر، نكهة روح الورد، نكهة روح الليمون والفانيليا. اول حاجة نحتاجوا 550 غرام لوز ابيض مرحي و200 غرام سكر محور واربع بيضات وملون ابيض حسب الاختيار، زاد الملون الابيض والمنكهات. كما قلت لكم المنكهات عندنا روح العنبر، روح الورد، روح الليمون، الفانيليا. كما الموديل توا هذا اللي تشوفوا فيه هو موديل حلول لوز. حلول لوز يحتاج الى روح الورد وكعبات فستق نزينوهم من الفوق. كان ما عندكش moule كما تراو هكا نجمو نعملوه من غير moule، معناتها الكعك العنبر نحطوه في السكر المحور، ونجمو من غير moule، نجم تطبعوه بصحن ولا حاجة وحطيت حاجة في الوسط كيما نقولوا ستيل واي حاجة عندك نجم تنقبه في الوسط. هذا الكعك المنقوش راهو من المستحسن نحطوه farci، معناها نحطوه بالحشوه خير، يكون بالحشوه الفستق ولا حشوه بفروه. عندنا السيترونه نعملها زاده بالروح الليموني. حاسيلو à vous de jouer.